سلام. والله راني ميتة بنعاس، رغمس مش حاب يخليني نرقد، مطنن والله. غادي يفيقني بزاف في الليل، يحب يحل نحلو la fenêtre et bon, il fait froid, je peux pas نخلي la fenêtre, donc je suis fatiguée معاه. حابينيك واش راح ندير له انايا؟ Regardez les cernes فيا، مانيش maquillée ni rien du tout، سمحولي وخلاص. اذا كان في البالكون واش راح ندير له انا؟ قلت له هاو قدامك، ما لقيتي vas-y. Mais المشكل حنا عندنا les animaux هنايا كل قاعدين في الدار. مش كيما القطوط تاع البلاد هذوكا، كيما يا لوزي خارجين في الليل والكلاب ينبحوا والقطوط تسمع فيهم مياو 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 ومتعاركين ومدابزين. انا كي نروح في البلاد تو نسمع واحد الحالة ما عنديش شحال نقول لكم، ندير فيا خداع المؤمنين، هذا هو خداع المؤمنين. واش ندير له انا؟ كون قلت لي انايا راني رحت، ما كانش كورونا فيروس، كان والو. واش راح نديرو؟ الله غالب، عاد المرض يخوف، عاد يتسلم على واحد تخاف، يا خصي تروح تنيك معاه، الدنيا تخوف. واش راح ندير له انا درك؟ يبقى درك ليلة كاملة وهو صوتي من حيط لحيط. La tapisserie كاملة نحاها لي تاع ال couloir، زاد عدلي تاع la chambre. Après في الصيف نولي نبدل. عياني عياني قهوة وقارو خيم السلطان في دار حية ليا وكيميا لوزي. رقدت شوية ومن بعد نوضني حاله، ما لقيت ما ندير له درك. عندك محل؟ انا والله ما لقيت الحل ما لقيتوش. عييت كره لحياتي. شكون عنده قطة يزوزها الاغماس تاعي؟ ماشي يتزوزو يعني ينيكو برك يبرد مسكين، parce que il en peut plus. واش راح ندير له انا؟ يعني انا تنك يعني ما كرهتش كاش beau gosse هكا يجي نلقاه هكا نتلح عليه، يعني بيضربه لي bien comme il faut من اللورا من القدام يبردها لي. إيه بصح لا غير كورونا فيروس واش راح نديرو؟ معنا واش راح نديرو؟ صبرنا لله، نصبرو خلاص. معنا واش راح نديرو؟ عندك الزبدة بلاستيك يدخل فيه، لي مزوزه هاي مزوزه، اللي عندها ال copine تاعها، اللي عندها ال copain تاعها عندها.